السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي، قناة وصفات وتدابير أم منصف. كما عودناكم كل مرة وصفة جديدة. اليوم وصفة تاع الطاكوس. فعلوا الجرس فضلا وليس أمرا باش يلحقكم الجديد ولا فيديو. ديروا j'aime، partage، ديروا abonner. هنايا كان عندي صدوره تاع الدجاج، كنت قطعتهم مليح و épicé تهم، درت الملح الحرور، درت الكركم، درت العكري، هنايا كان عندي درته، والكركم تاني هوالا، ودرت سكينجبير، ودرت هذا كان عندي رايب تاع المنزل، كنت درت شوية. اللي عندها yaourt naturel تقدر دير. درت مغرف خل، زوج معارف تاع الزيت. كيما راكم تعرفوا الصدر تاع الدجاج يجي ناشف، ضروري هذيك المغرف ولا زوج باش يدير له هذيك الطراوه وكاع. هنايا درته في مقلة وخليته يتحمر. هنا ماذا بكم تجمروه مليح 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 باش هذيك le goût تاع الشاورما يكون. هنايا كنت شريت خبز الطاكوس، مالف نخدمه في الدار ونوجده مع التعب، راكم تعرفوا الفرن تاع الاطفال وكاع. شريته واجد، بصح نوعية هذه مليحة. هنايا هذاك الفرماج كنت حطيت la recette تاع في القناة في اليوتيوب وفي التيك توك. خدمت بها جا روعه، شان نقول لكم. هنايا كنت درت الشاورما تاعي، شفتو كي جات، ودرت la mayonnaise وحطيته. انا هناني باغية نديره gratiné، مانيش باغية نديره في la presse. هنايا درت الحبة تاني زاوجه. شوفوا داك الفرماج كيفاش داير جا، ما تامنوش كي جا روعه، جا بنين بزاف. الفرماج اللي كنت صنعته المنزلي تقدروا ديروه بعده زعما انواع تاع فرماج، ماشي غير الكومونبير. تبغوا ديروا كومونبير، تبغوا ديروا هذيك tartiner، تبغوا ياكلوه الصغار مع الخبز وكاع. هنايا كنت درت مغرف تاع الفرماج من الفوق، وكنت قطعت الكومونبير حطيته هنايا. نعاود، اللي كانت دارت ما عندهاش الفرماج هذا وعندها العادي تقدر ديرة تاني كذلك، ولا la crème fraîche. هنا كنت درته في ال four، طيبته، شوفوا كيفاش جا تحمر وجا الشباب. جا روعه، عشان نقول لكم واحد البنه ما شاء الله. شوفوا هنايا كيفاش ويجي طري. اللي يقول لك الطاكوس تاع ال four ما يجيش شباب، يجي جا سيلي ما شاء الله. شوفوا كيفاش جا داير، حمرته مليح بصح.